عنده شيء. التليفون مال مال هذا الولد نساء يم المستعجل. هسه يخابر وين يطير. هذا الدق. الو. ها اخويا، ترى التليفون اللي نسيته بالتك تك مالتك. اي خويا، تليفونك قاعد بالتك تك. خويا ما رجعت، تعطيني فلوس يلا رجعت 100,000. خويا 100,000 ترى ما يسوى 100,000. غلاضبي وشغلاتي رحمة الوالدين. تليفون ما يسوى 100,000، ما اعرف شنو غراضك فيه. تعطيني 100,000 ارجع لك التليفون، ما تعطيني ما ارجع لك التليفون. خوش، لك مهله من هنا ربع ساعة. خوش، يلا في مال الله. 100، اذا ما يعطيني 100 والله ما رجع. طاني مهله هذا، عساب حظك ببختك ثم برقبتك.